ოცნაბოდი ჩამოქონდა ალვის შემონათალი, ადექნა ფოტომი აბე საკვები შემონათვალი. يضرب القسم صاحبي كاش كباش ولا والو. يا ودي تاع كبش البارح دخلت لواحد الزريبه قلت له اعطيني كبش تاع 2 ملايين، قال لي تاكله هنا ولا تديه معاك، قاعد يزعق عليا. صاحبي ميزك ما قلت لك كبش تاع 5 ملايين، ما قلت له تاع 6 ملايين او 2 ملايين. المهم خلينا نشوف الهضرة. يا درا الباك ربحت؟ يا ودي ما ربحتش، ديت 5 قريب 12، بصح معليش هي مهم اخلاق وحب الوطن. بصح معليش صاحبي، هي بروحي يقول لك تجري الدراسة بما لا تشتهي لاكوست، خير الامور اوساطها، طلع المعدل علينا. ها والله واه نيشان. هاي باغي نسقسيك، ملي خرجت ال résultat تاع الباك بويا راه يهضر لي على القصة تاع سيدنا اسماعيل، فكرني شو يصرى فيها حنبوك. لا القصة ما تقول والو، غير سيدنا ابراهيم بغى يذبح ولده اللي هو سيدنا اسماعيل نهار العيد، هيا ربي يرسل له كبش من السماء، هذا ما كان. شايلن تما راه معول بويا يضحي بيا. ديروا المشوي عيطوا لحبيبك يا قسيمه. نعم تفضل، وش عندك؟ زوج حوانيت. لا نقصد وش جابك؟ الكار. نقصد لماذا أتيت إلى الطبيب؟ لأن الطبيب لا يستطيع أن يأتي إلى منزلي. عندك حاجة تقلق؟ العكس، أنا والحاجة لاباس، راها تسلم عليك. سقسيك مرتك حية؟ لا عقرب. لا قصدي عايشة. لا خديجة. قالكم خطره واحدة اسمها احلام دارت ريجيم ولات حلم واحد. ضحك شو صح. معليش فرصة ثانية. قال لك خطره واحدة اسمها لينا تزوجت ولات ليهم. اروح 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 اروح. تاليه قال لك خطره واحد عينه دايرة والاخر عينه بلديه. تاني كيما الاخرين ما تضحكش. وقال لك خطره واحد روح ينوض خضرة خالته لقاها طابت. اي نعم يا انا قلبي مهرس وهي دايرة بيلو ترقص صمت نقطع قلبي طروفه. يا حي عليا خلاطه ومعروفة طروفه معروفة خروفه، مانيش عارفه كاع من راكم تجيبوا هاد الكلمات. كتبها لي la colombe هادي يا درا عجباتك خي استاذه؟ راني نسمعها في كل بلاصة، مانيش عارفه كاع شعجبهم فيها. والله لا انا وين خلعت خي استاذه. انت تغني غاية، سمعتك مين كنت في الحان وشباب، مانيش عارفه كاع كيفاه قلبت الفيستا. ها الوقت داير كيما هكا خي استاذه. صحة هادي génération غير تاع live وحس، هيا يليق واحد يتبع السوق خي استاذه. طلع لي تشوف كاش غنية تكون من الهند القديم. امان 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 امان. ابو سماحة وعلى جالك ناكل تفاحة. عندك la voix شابه، خسارة هاد الجيل ما يسمعوش هاد style. انت حلو انت قول لي ايش اللوني. سبحان الله سبحان الله. اصبر اصبر ما تبداش، نروح نشرب الماء ونجي. اصبر انا نروح نجيب لك الماء ونجي. كا اشرب اشرب اشرب. كعوان جاب لي الماء. قول لي برك على واش جبت لي الماء كعوان. قالت لنا المعلمة يشرب كلب يدخل الجنة. Je vais te tuer. سوف أقتلك. اليوم تزوج به. شوف اللي تاكل على روحه اجي دبزني دروك، اللي تاكل على روحه راني هنا واجد واجد الدبزه. ما سمعتكش غا اخو، خاصك الصوت. bon اللي خاصها الصوت يجي عندي. تحل في روحك قبيلة. اي راه خاصك التربية ولا الصوت راني هنا. كيجي مشكل تاع صاحبي. ايوا قول والله. واه والله يقول عليها. السلام عليكم. وعليكم la même chose. ايوا. ما عجبتك هضرتي خويا يعطيها دورية، يعطيها دوره براك رخيص. أتيت كلامي افتح. هنسلموا على بعضنا كامل. عمي بالماضي الواح مثل موس عليا. اسكت بالك. هاك طلبوك واعطيني طلبويا. تاكل شينغوما. قتلوا ليه؟ اليوم نماركي لك 66 بيت كوفلو بيناتي كورنير. واي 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 دماغ دماغ دب. يا واحد نغنيو عندك داريكو. تلمو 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 عندك داريكو. وجبت لي جيه قلت لهم نولي معاه. يا ربي يرزقني PlayStation 5 ان شاء الله. اسليمان يا وسبيك ما تخليني نخسع. Ma voilà kama trupa pasa wulidando aprogudida amarutika. وابوها جريما ما تو ما سيبودا شوكا برودو. ويباعونا وثريناهم ذبحونا ونسيناهم. هكذا ديما يصرالي هكذا يو يو بصحته اللي جا ولقاها واجدة. تك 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 تك. يا ربي يا ربي على الصحة راحتك يا وقت المحسس وقت الريق وسط قرموشودة برمشوم قربو. ستي والذبي شركس بعد الماركي. دوايرة حمايرة سيو تخشى بالك لقطة اللولبية قفزة التفطة. سحارين والله سحارين فيهم ريحة الخلبق البق. شوفوا البيوت الرزالة. سليمانية أني نحبك. لقطة التزلج. يا ربي يلطف يا ربي يلطف يا ربي يلطف. حان دور المقاتل النبيل. ضربة كريندايزر. قاسني رمول. يا مهزوني حبيبي هدي جي هدي ستار حليم. سيكا بواتو روغوما ديسا. بعض الفتيات تضع أحمر الشفاه وأسنانها صفراء، وعندما تبتسم يرفرف علم إسبانيا. رفعت الجلسة. شكون فيكم حسن؟ أنا. شكون فيكم حسين؟ هو. زعما انتم في زوج حسن؟ لا. أنا حسن وهو حسين. أيوا. بدا يطلع لي زبل أنا. تاخذوا تهضروا بالواحد. واه عمي بوزيد كيما تبغي انت، شكون يهضر الاول؟ حسن. انا. اي والله. امسك يدي. حلو. مسكت اصبعي، انت غبي. مو يدي. تقول غبي، قول لي ما نجحت في السؤال. طيب ما نجحت في الاختبار. انت الثاني لا تضحك. غمض عين وسكر عين. انت قلت لك غمض عين وسكر عين. قلت لك ما تقول لي غبي. اذا في باب كبير مكتوب عليه ممنوع دخول الحمير، تدخل ولا لا؟ ما ادخل. والله ما ادخله. ممنوع دخول الحمير، انت حمار؟ طلع سامع ولا لا؟ ايام عسكر رايحين الزقزوق وجليل الحنين la zone huit والزين عسكرية كاع شابين يقولوا عليهم غندفين وهما في عقلهم هاربين سي كبار يقوم قلعين هاو شوا مال خضر مالك ما جعفر راني معمر والقلب تدمر هذه هي معسكر والبطاطا تهضر والعنب يسكر عودي بركة ما تخسر خليني راني محرحر ها ودي توحشت كوثر اللي كانت فيك تذكر ها الراجل اللي تتقدر هذو غير باسر بوحني والدجاج محمر والروز مفور ايا نوض شور هاك هذه 7000 اودي هذه بزاف اعطيها لهشام الدناف يجي في جناف يقلع لنا شوية زعاف. ما عندوش عقل اسمه عقيل زهر في جهة وهو في جهة اسمه رابح دايما كره حياته اسمه سعيد شباب ودايما حطة اسمه الخامج فقيرة جدا اسمها غنية غني جدا اسمه الزوالي من الحبس ما يخرج يعيطولو العاقل لا نور لا دين اسمه نور الدين مشحاح من الكبار اسمه كريم حياتها قاع ظلمة اسمها الضاوية. متحمس هذا العام باش ترجع تقرا؟ متحمس بزاف باش نتلاقى بصحابي تاع العام اللي فات وصحابي جدد اللي راح نتلاقى بهم هذا العام. مليح. وقول لي ما تنساش، قول لي واش المواد اللي تعرف لهم واش المواد اللي ضعيف فيهم هكا شوية باش ندخلك فيهم les cours. كنت راح نقول لك ماما تدخليني les cours في الرياضيات، خاطر ضعيف شوية فيها، جبت 17 العام اللي فات. هكذا تعجبني الصراحة تاعك. هيا انا نديك رحله. اسمع، انت وجد روحك باش تقرا هذا العام مليح وبلا طوايش، بالسيف قينا لك مدرسه تقبلك بالسيف. وانا كون جات ليا ما نقراش اصلا، déjà واش درت انا علاه ما يقبلونيش؟ انا واش درت؟ وانت دين امك مشعل النار في lycée كامل بالاساتذه باللي فيه بالتلاميذ، تقول لي واش درت؟ وكنت راح نخلعهم برك، بعد النار شعلت ليه، فهمتي علاش؟ déjà المدرسة هذيك اللي كنت فيها صامتين كامل، صامتين، même التلاميذ كيف يلعبوا يقولوا راح نحلوا المعادلة هذه ونشوفوا شكون اللي خرجها صحيحه. هذا تمسخير هذا، وهذاك هو التمسخير الحلوف. خاص كيما انت صرتي على الاستاذ تاع الرياضيات بطوبه قد نهاك من فوق السطح، كان جايز تحت الدار، على خاطر كان يقول لنا انا راسي عامر بالمعلومات وكبير ومغذي، وحبيت نشوف est-ce que صح معمر ولا، وطيشت عليه طوبة. بعد ظهر يكذب راسو معمر ما والو، كي ضربتو بها طاح direct. وانت اللي شاري همك هذاك الطوب ولا كيفاش؟ راه دايرين له حساب باش نبنيو به الفوق، حساب لك مطيشينو هكذاك برك فوق الدار. ها ربي يحفظك، خلي لي خمس طوبات برك. مازال عندي استاذ تاع الفلسفة نضربو، مازال عندي المدير كيفوت، مازال عندي مول المكتبة موالف كي نروح نشري عليه فاصير كريدي ما يبيعليش، ومازال واحد الطفل موالف يعدي منا شعره مشربك هكذا كيما تاعي، وهكا حبيت باك نسرط عليه هو تاني ما عبايش علاش. ونلقى طوبة نقصت غير نذبح دين امك. déjà قول لي واش من مواد ما تعرف لهمش باش ندخلوك فيهم les cours. مواد اللي نعرف لهم ما نعرف لهمش، في ال français جبت 3، اسلامية جبت 2، رياضيات ما جبت والو. اصبر عندي، شوف نكون نعرف الكاش حاجة، باينة نعرف الكاش حاجة. واش نعرف؟ قول لي واش من المواد تزرب ما باتش معاك، واش من مواد ما تعرف لهمش، واش من مواد تعرف لهم باش ندخلوك les cours. تعرف المواد الغذائية؟ نعرف لهم هذوك، انا نعرف ناكل بناكل. المواد الغذائية اش نهضر معاك؟ ارواح. عند ال cours. Oh, bonjour ma chérie. Le café c'est bien sticky, comme il faut. Je t'aime. عندنا. حميدة تشرب قهوة كحلة؟ دير سكر؟ تعال ندير لك مغرب. ما تشربش. صح مدي لك 17. ما نمتش، ما تبديش، ليه يحسد الماء يعمى. كابتك وروحي عند امك. انا ماشي عند امها ونجيب لك خويا الاخضر يبلق لك عينيك، نقول له حميد حكرني صح. ديدو حاجة spéciale في الجزائر، حاجة spéciale في الجزائر، هذه غير في الجزائر تصيبها خاوتي. شوف، تروح للناس العاصمة يقول لك نحبك، تروح للشرق تقول لك نشتيك، تروح للغرب يقول لك نبغيك، تروح للقبائل حملخكم، ويجي حبيبنا المصري يقول لك علمنا الجزيريه. يا صاحبي هنا ما بيناتنا مازال ما تفاهمناش، نعلموك الجزيريه. 3 في 1 3، 3 في 2 6، 3 في 3 9. الله يبارك، تعرف تحسب كيما ابوك ولدي، صح ربيك، سبحان الله كيما ابوك. انا بكري هكا الحساب نطير، انا معلمه كانت غير تبغي تنوي الحساب نحط لها الحساب الشاك في الطابله. اما لا بابا تعرف الحساب؟ نعرف الحساب يا ولدي كيما انت، نطير في الحساب. انا الحساب كنت نحسبه في السما سماوي والله. بابا كنت تقول لك ماما عطيني 50 mille تعطيها 100 mille، شحال ترد لك؟ والو normal. لا بابا كنت تقول لك ماما عطيني 50 mille تعطيها 100 mille، شحال ترد لك؟ والو. اما لا بابا ما تعرفش تحسب. اما يا ولدي انت ما تعرفش امك. عندها فوتها لي نهضر معاها بالخف. اصبر. الو واه كي راكي غاية لاباس؟ صح عليك دير كي الطحلب بالاخضر، قلت لك نقولها نكتة بالخف ونرد لك. اصبر نهضر معاها انا، اصبر. واه لا غير واحد الفقير هنا جاي يطلب عليا واحد الدراهم ما يعطيته مسكين 2005. شايلون انا فقير. ها؟ واه انا غني بزاف، انا طشا عندي دراهم، انا ما كاش عندها الدراهم كيف في الدنيا. صح سوف الجيران حسلفها لي نهضر معاها بالخف. مالك؟ الصبري عندي صاحبي فوكاهيه كي تهضري معاه، هاك هضر معاه. هاتشو واه هذيك قال لك خطره واحد كان يجري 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 اي خرج من الحكاية. هاك صاحبي هاك جبدت لي الوالدة. العديان غبنوني شربوا لي المرة. السلام عليكم. عليلو مرحبا بك. واش راكم لاباس؟ والله غير الحمد لله، وانت؟ الحمد لله، دير ريحه شابه. يعطيك الصحة يعطيك الصحة، vraiment حشمتني. عليلو في البداية قبل ما نحكوا على واش راه صاري كاع، واش تخدم واش عندك شهادات؟ واش نخدم؟ Bon واش نقول لك صاحبي، انا عندي parking في الواعر. واش عندك شهادات عليلو؟ عندي شهادة ميلاد F12 خضراء ماشي normal. صح، رانا شايفين في الاعلام باللي راك داير حمله وراهي دايرة حاله، وشحال عندك وانت تخمم باش دير الحملة هذه؟ واش نقول لك صاحبي، bonsoir. الحملة عندي بزاف وانا نخمم فيها واحد 15 4 ايام راني هكذا عندهم عيد، قلت انا لازم ندير عيد الرجال. عندك الحق وانا معاك في هذه، بصح واش راك معول دير في هذا النهار؟ واش راني معول ندير في هذا النهار؟ بزاف ناس ما على بالهاش، واش راني حنقول لكم يا رجال اللي كنتوا تسمعوا فيا، راني معول نجيب الطبول وندير عشاء. وشني الكاطو خلاص la mode تاعو، بصح راني معول نجيب الكاطو ونجيب motard يريح. قال هاي تشو تايا كليت الكاطو، ما تقوليش وليدي كذا تشو carte nationale تحطها جوج منه. صح عليلو، اليوم العالمي هذا تاع الرجال اللي راك مدايرو نتايا، وقتاش راه محددو exactement، وقتاش راح يكون؟ وعولنا باش نديروه le 30 فيفري. لا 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 30 فيفري، 30 فيفري ما existe يش. ما خليتنيش نكمل. Le 30 février le 10. عليلو شكرا، ونتمنى الهدف تاعك يتحقق. ضد النداء. انا النداء تاعي هذا كاع رجال، نقول لكم مروح وذاك النهار كيما يقول لك مستف مكتف مغلف. ايا عليلو ايا عليلو واش كاين فما، ايا عليلو واش كاين فما. ما هي ديانة جزر المالديف؟ بوذية normalement. لا لا ولا اندونيسية هذيك، موت خاص بليا، موت خاص بليا. يهودية. إسلامية. إسلامية، إيه العزة. جزر المالديف ما هي ديانتهم؟ ماشي مدريد. نعم إنها المخدرة. الديانة تاعهم، دينهم وش هو؟ دينهم هما يعبدوا. وش يعبدوا؟ كاين اللي يعبدوا كيما نقولوا par exemple دايرين la croix، كاين اللي يعبدوا عفسه كيحلوا كتاب ويقراو كيما حنا نقولوا حنا الوالي، هما عندهم الاخر تاعهم ب la musique. يعبدوا عفسه هكايا، يلبسوا اللباس، كاين لباس اسود وكاين لباس احمر، كل واحد لباس تاعو. راني نقول لك هما ديانتهم لا لا اسلام. اسلام، الله يبارك. مسلمين. ايه مسلمين، parce que كاين parce que كاين الناس اللي شادين في دينهم، كاين لا لا. الجزء الاخضر هذيك هي. ديانتهم واش هي؟ كيفاش par exemple؟ ما هي ديانة جزر المالديف؟ تربية المواشي كما بلا صياح أرجوكم، بلا صياح. نقولوا لا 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 الدين تاعهم. بالقاسم صاحبي في بالي اول مرة تدخل القهوة. لا دخلت خضراء، بصح ما دخلتش القهوة، دخلت الحليب. ايا ها هي بدا الشكل اللي ما نبغيهش. هاي انت من كبير راك مريح هنا تبهلل، روح demander قهوة. يا ودي demandé تها وما قبلتش، قالت لي راني en couple. صاي غير نزعق، انت اش demandé ت؟ انا demandé ت وحده ستار انرجي. وين ستار ديك تاع بلاي تاع برا؟ انا غادي ن demander مربع انرجي. صاي دروك راني مني تعطيني شو قهوة او تقول لي انا نجيب لك قهوة. ها عيط لل serveur يجيب لك قهوة. شكون؟ واي serveur دقيقة. السلام عليكم خويا، مرحبا بك، شنو نجيب لك؟ اديتو قهوة قاطعه. صح هذوك 5 دقائق ونجيبها لك. بصح ارجع، حيت كي تجي قاطعه تضربها l'auto. ود عمي بالقاسم ما خلي السيد يخدم، ما هبلته. هاي بالقسم الحاجة اللي محيرتني في ذا القهوة اللي نشوفه نلاقيه يشبه الواحد مشهور. صح بيناتنا هذا ال serveur ما يشبهش الرياض محرز. شيلم ودي ذا يشبه كاع العالم الا محرز. déjà خلينا نشوف ذا الهضرة، عطيني تشوف بريكه خليني نشعل كارو. ما عنديش بريكه، عندي زلاميت. عندك زلاميت؟ هات شو معليش هات. صح قول لي شو هذه ما كاش منها، ذاك اللي راه مريح ليها ما يشبهش للطاهر بوك. والله لا يشبه لها، والمشكلة راه لابس نفس العباية تاع بويا. صح بس شو هذا ما يشبه لهاش، هذا بويا. موجوع قلبي.